يما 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 يا بنتك لبست لي مريولي. يا وين الجو سيدي؟ سهلا مزود ولا مش سهل؟ كل مرة ارمي صبعك في بلاصة تتولي مزود وتتولي حكاية. الناس الكل خمسة وخميس عليكم، محلاكم عاملين جو وما عدا واحد بركة راهو قهرني قاعد من بكري غاد. منبوز عامل هكا كيبو العروسة، تعرفون المثل اللي يقول لك فلان منبوز كيبو العروسة؟ تعرفوه ما تقولوهوش لنا في الكرم؟ انتم عندكم ام العروسة تتنبس. كل بلاد ورطالة، عندنا نحن في حمدول في باجة غادي عندنا مثل يقول لك فلان منبوز كيبو العروسة ولا كيخو العروسة. المهم واحد مذكورة من عند العروسة. تحبوا تعرفوا علاش بو العروسة ديما تلقاه منبوز في عرس بنته ومكشبر تلقاه عامل هكا؟ تحبوا تعرفوا علاش؟ أتو نفسر لكم علاش، لا حياء في الدين جبتوها لروحكم. شوف احنا المجتمع التونسي الحمد لله يا ربي مازال عند الشعر نتاع سيدنا علي، معناها البوك يبدا عنده بنته تلقاه دمه سخون يغار عليها ما يحملش يراها هو طفل مثلا. ريت البو التونسي، واكيد انا عنده بنيه يفهم فيا انا شنو نحب نقول. البو التونسي من اللي يجيه بنيه من اللي تبدا لحمه عمرها نهار هكايا ما يحب حتى حد يدور بها كان هو. ذبانه الذكر ما يلزمهاش تطيح فوق كتفها. ريت حتى بنته تكبر شوية تولي تقرا في السنة الاولى عمرها 6 سنين، يمشي باش يروح بها المكتب يقهوك هي وتلميذ صغير عمره 6 سنين. هو بينه وبين روحه بيعمل ايش؟ بينه وبين روحه ماذا بيه يمشي لك الطفل هذاك وصرفكو هكا. donc البو من تجيه بنيه يولي كيما الصيد مخرج انيابه ومخالبه وما يحب حتى حد يدور به. علاش؟ خاطر في مخ البو ديما اي طفل مش يدور بنته معناها مش عندي بها وقيت ويلعب بها. donc البو حياته عمره عنده ال réflexe نتاع ما يحب حتى حد يدور بنته حتى راجل. 20 سنة، 25 سنة، 30 سنة، لين يجي الوقت وتعرس بنته هو بال réflexe هذاك، لين تعرس بنته وليلة عرسها تلقاها ما تقدرش. شو معناها بنته باش تعرس ليلتها؟ معناها بنته متصدره هي وراجل وهو في باله ما عنده ما يعمل. هذاك علاش؟ خاطر قعد بال réflexe هو ذاك هو. بالدين بالقانون بالشرع بنت حب بنتي يكون ما عنده ما يعمل. هذاك علاش تلقاه يخزر هو باش يموت من داخل. شو معناها بنته باش تعرس؟ معناها بنته ليلتها باش تهبط من المنصة، باش تطلع في كرهبة هي وراجل وهو في باله ما عنده ما يعمل. هذاك علاش يخزر هو باش يموت. شو معناها بنته باش تعرس؟ معناها بنته ليلتها باش تبات في اوتيل في suite هي وراجل وهو في باله وما عنده ما يعمل، خاصة هو معرس قبل وعنده ال expérience كيفاش يصير. هذاك علاش اخي بومو عند بو العروسة ديما في اخر السهريه كي يسمع النغمة هذه كي يسمع لا اله الا الله. ريحة حاجة تضحك، تلقاه راجل كبير عنده طابع نتاع صلاة ولابس الشاشيه التونسية واللحية بيضاء، تلقاه يجري والعباد ساكت فيه حاج صالي يعني بيه بنتي يا حاج صالي يعني بيه يكون منك وكل البنات يبدوا يصوروا فيه، هاك البنات صاحبة العروسة يبدوا يصوروا فيه بالتليفون ويبدوا يبوستيو في فيديو فيه هو يبكي وكاتبين عليه post هكا لا تؤلمها فإن بعد عن والد إلى بعد لا ولد تكاري في النجم جنبه هي. أنا عارف علاش، انا عارف علاش. حصيلو تبدا الناس الكل يحاس صلي على النبي وهو يبكي، يبدا يغرد جيه مرته يقعد يغرد في اخر السهريه شكون يجيه باش يقنعه ويحكي معاه؟ يجيه نسيبه راجل بنته، يهبط له من المنصة باش يحاول يطيب له خاطره بكلمتين، يهبط له نسيبه فهمتي ولا؟ يبدا يحكي معاه ويقول له يا عمي، وهو يا عمي يقول له بنتك تهنى عليها يا عمي، يقول له بنتك راهي في عينيا نار على بليس، نار على بليس في عيني يا عمي. ايش بيك يا عمي؟ يا عمي راك في مقام بابا ماكش ولد، كان جيت ولدي راك حاسبك يا اختك.